الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم جميعا على النبي الأمين نبينا محمد عليه وعلى سائر الأنبياء أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، اليأس والقنوط من رحمة الله من أشر ما تمنى به النفوس، فيأس يميت الشعور، وقنوط تظلم به الدنيا وتتحطم الآجال. واليأس والقنوط بمعنى واحد ذكرهم الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز في آيتين من كتابه في معرض لهما التنفير منهما لأنهما من كبائر الذنوب. فقال تعالى: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون، وروح الله ورحمته ورجاء الفرج عنده. وقال في القنوط: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. فأوضح سبحانه أن المؤمن لا يكون يائسا قانطا، بل يكون على الدوام مؤملا وراجيا، يؤمل رحمة الله وعفوه مع العمل بطاعته، ويرجو مغفرته ومثوبته. هكذا هو الأصل في القضية، ولهذا نرى أن الله أطمع عباده في رحمته وعفوه مع العمل بطاعته، وعلق أملهم في مغفرته، إذ يقول سبحانه من سورة الزمر: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ويقول سبحانه: ورحمتي وسعت كل شيء. هذه الآيتان العظيمتان دعوة إلى العودة إلى الله والإحسان الظن بالله، وكما سيتبين لنا إن شاء الله في ثنايا هذه الأسطر عن هذا الأمر، لنرى أن الأمر عظيم وفيه ما فيه من الخير العميم. قال عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه عز وجل: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. كل هذا معاشر السامعين وما في معناه، وهو كثير من آي الكتاب العزيز وأحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، لمما يفتح باب الأمل والرجاء أمام مسلم، ويصرفه عن اليأس والقنوط، ويجعله ينظر إلى مستقبله في حياة الأخرى نظرة المتفائل الذي يحسن الظن بالله عز وجل. حدث الصحابي الجليل جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قبل موته ب3 أيام: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. فتحسين الظن بالله يجب أن لا يكون من مقصورا على فرد دون آخر، أو على حالات معينة وعلى حوادث مخصوصة. فكما يجب أن يحسن العبد ظنه بالله وهو مقبل عليه يرجو عفوه ومغفرته، كذلك يجب أن يحسن الظن بالله في كل ما يعرض له في هذه الحياة من متاعب ومن مشاق وشدائد ومحن ومصائب. فإذا ابتلي المؤمن بالمرض أو الفقر أو بجائحة من الجوائح أو اكتنفه الدين، وجب عليه ألا ييأس من روح الله، وأنه يعلم أن يوقن أنه ما ابتلي به إلا ليرفع الله درجاته، أو يدفع عنه شر أعظم مما ابتلاه به، أو ليعوضه عما فقده خيرا في عاجلته وآجلته. حدثنا ممن نثق فيه عندما قال عتبة بن غزوان رضي الله عنه في خطبة خطبها وهو يقارن بين ماض كان يعاني فيه شطف العيش وحاضر أبدله الله فيه بالنعمة، فقال: لقد رأيتني 7 مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى قرحت أشداقنا،
والتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك رضي الله عنه، فاتزرت بنصفها واتزر سعد بالنصف الآخر، فما أصبح اليوم منا أحد إلا وكان أميرا على مصر من الأمصار. كل ذلك يا عباد الله ويا أحبابي في الماضي وفي زمننا الحاضر هناك من الأمثلة ما يفوق الحصر، يكاد يكون وهو حقيقة أنه من نسج الخيال. فكم من مريض قطع الأطباء بموته فمن الله عليه بالشفاء والصحة الوافرة، وسبحان من يحيي العظام وهي رميم. فاحذروا ثم احذروا من سيرة الغافلين الذين أعمتهم الغفلة عن التمييز بين ما فيه شقاؤهم وما فيه سعادتهم دنيا وأخرى. فهم كما وصفهم الله لهم قلوب وأعين وأسماع معطلة لا ينتفعون بها فلا يتعظون ولا يتذكرون، تمر بهم العبر وهم لاهون غافلون، تطرقهم القوارع وتنزل بهم بساحتهم الفواجع وهم بلهوهم مشتغلون. خدعهم طول الأمل عن الاشتغال بصالح العمل، فانغمسوا في المعاصي في مختلف ألوانها، فمن خمر يتعاطون كأسها، وقد سماها رسول الله أم الخبائث، تدفعهم إلى ارتكاب أقبح وأفظع الجرائم وكبائر الذنوب، إلى أمور قذرة تصور الإثم وتدعو إلى الفساد والتحلل. كل هذا يا أحبتي الكرام مرجعه إلى ضعف الوازع الديني واليأس من الفرج، ولم يعلم أن تحسين الظن بالله في كل حال والأمل فيه ورجاء ما عنده من الفرج والعافية والعفو والمغفرة خير من اليأس من فرجه وتأميل خيره. ولهذا يقول الله: وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن يحسن الظن بالله وفي نفس الوقت يحسن العمل. يقول الإمام الحسن البصري: كذبوا والله الذين يحسنون الظن بالله ولا يحسنون العمل. فنج نفسك يا أخي وارق بأفكارك واسمو بإيمانك تسعد في الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من عباد السعداء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.